كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، واليوم حبيت شارككم هذا الفيديو. راح على المول اتبضع بجيب اغراض، كل فترة بروح بجيب اغراض للبيت انا والصبايا، وحبيت اخذكم معي و let's go، خليكم معنا. وهلا حبايبي هون وصلت على التارجت. بحب اجي كتير لهون جيب اغراضي لانه الاسعار كتير مناسبة للجميع، وكتير عندهم عروضات حلوة، وكل شي بدي اياه متواجد بمكان واحد. كله كله تقليد. ايه لوجو لا لا لوجو 125,000 بلا كياسة؟ ليك هذا لا مو مكياسة، مو مكياسة. مستحيل. زي زي إيه لابسة نورة، لكن يمكن هذا المجهول. ايه هذا اللي تحت المجهول. ايوه. اشتريتنا ببلاش. يلا صورنا مع اللابو. هدية لصاحبين المحل. هدول زومبي. انت وين بدك تفوتي؟ ليكي هيك. ايه هذا على الشنطة. عن جد انا بقرر اني اشتريها من برا. والله حلوين. اي والله بخوفوا ما بطيقوا. لا حلوين. ليك شعري. بحب الدروب اكثر من ال والله شعري اكثر من شعري. بحب الشيء الطري. بس سيليكون حلوة. عن جد؟ والله شوفي شو حلوة. هيك والله بتطير على شلون؟ هيك شعري احلى من شعري. شعري احلى من شعري. بدك ملح؟ قد ايه العلبة؟ ما سمتكم. خشن. خلص هي ثلاثة بزيادة. بدك زيت؟ ما بعرف شو. ما بعرف شو. طيب. مو كاتبين لو. أحمر اليوم كله. واحدة وكوع واحدة. شفتوا عملنا unboxing بكل هدول الاغراض. هون بلشنا نفضيهم، فضينا اول شي نسكافيه والحليب، وهلا اجى دور نسكافيه الثاني كمان الكولومبوس. هاد بجيب قهوة مرة. ايه قهوة سريعة الذوبان هذا، يعني بتنحط هيك إذا بدكم. ايه مع حليب ناشف او حليب بار، اثنين بزبط. هيك مفضى يعني. ايه يعني فينا نخليهم بالعلب مثل ما هن، بس هيك ارتب يعني. وهلا بدنا نغلي الحليب، ما غلي. بدنا نفضي الاغراض. اول شي عم نفضي السكر. هاي السكر صار. هلا بدنا نصف الاغراض اللي جبناهم. هدول عنا من الاول، من قبل. هاي حلاوة، وهي الجبنة اللي هاي كثير طيبة على فكرة. هاي موجودة، هاي الزيتون. لا هي، وهي كمان كان زايد عنا. هي حليب مكثف محلى، من كثر مو طيبة خلصت بأيام تنتهي. وين تبع هي؟ ليك ليك عم بستغرب ليك. هي هي كثير طيبة. Okay هاي زاد منا قطعتين تاع المرة. هاي هلا هون في عنا اللبنة والمسبحة والشاي. نسبة كبيرة منكم عم تشاهد وما عم تشترك أو تحط لايكات وما عم تتفاعلوا كتير. نحن كتير عم نتعب بالفيديوهات صراحة، نحن كتير عم نساعدها لأمي بالمونتاج بكتير قصص وشغلات. بدي منكم تدعموا أمي، لأنه عن جد هي عم تتعب كتير بالتصوير، وحتى نحن عم نتعب معها. يعني نسبة كبيرة منكم عم تشاهد، والله عيب منه ما تتابعونا. Okay في هدول جبناهم، هدول الأكلة ما حزروا يمكن. لا يا صار لها عم تنق عليها هاي الأكلة أمي قد ايه؟ صار لها جمعة يمكن وأكثر. ايه بس ما حنقول لهم اياها، هاد بالفيديو الجاي. بتشوفوا بالفيديو الجاي شو تحضير الأكلة. ايه صح، ححضرها معكم، ما بدنا نحرق لكم كل شيء. Sorry sorry، هاي الكاتشب من كثر ما ليو ليا عاشقة الكاتشب، كل فيديو ليا ليا ليا. اليوم مو معنا، ليا اليوم راحت عند خالي يعني زيارة. ما شاء الله بنت بتعمل زيارات ونحن بنروح على السوق نتسوق. شوفوا قد ايه عنا اناني ما شاء الله اكثر من هيك. لانه المي بتقطع. وبنحب الاناني نحن كل واحد. طلعت إيه، في كل بيضة مين؟ كمان مكسورة. ايه طلعت في بيضة عشان هيك مكسورة. فضيناها بسرعة ما ورجيناكم. هلا بدنا نفضي رز معمول. إيه، مجربينا شيء قبل هالمرة؟ معمول؟ معمول جبناه قبل هالمرة؟ إيه، نحن ثاني مرة كثير ظريف. ايه معمول معمول كنا بنجيب من قبل، سيدي هشام او شعلان او ابكاس بيقولوا له. هدول اظرف انواع للرز الكبسه مثلا. بس نحن امي شو بتعمل مشان ما ناكل رز اصيل؟ طعمينا الاثنين كاسه وكاسه. ايه هيك بحب اطيب. ايه اطيب على فكره، انه بيعطي نكهه ثانيه. بيطلع طيب. فلفل. Okay هلا عم نفضي العصير، انا حشارك كان. جبنا هالمرة كولومبوس، بالعادة بنجيب فرتيكا. ايه هاد ليمون وتوتة جلاب. جلاب ايه. اناناس عشان ننسى الناس. هيدا Okay هون معكرونة صدف. هي للشوربة الحمراء كثير طيبة، بس اليوم بدي اعمل لكم اياها. كثير طيبة. يوم الجمعة عملناها. هلا بدنا نحط الزيتون بالبراد لانه ما حطيناه اول مرة. نحطه هون. وفي جبنة. خليها هلا تستوي. شو تحط مستوية هي؟ دوقيها. شوفي استوت. Okay في شيء لسه ما فضيتوه؟ متة وشاي. Okay رح فضي علبة المتة والشاي. Okay في كذا انواع شاي نحن بنستخدمهم، في الكرزة، في الحموي كمان طيب. قولوا بحبح. قولوا بحبح يلا. إذا ما قدت المتة في الحموي. الله وكيلكم نحن طالعين من البيت من الساعة 6، الساعة هلا حاليا 10، هذا كلياته بالمول بالمول بالمول. سبب بحبح. رحنا عملنا كمان في فيديو تاني، في فيديو تاني طبعا، صورناكم فيديو تاني. okay عملنا شوية مشتريات. وهون وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم واستمتعتوا معي، ولا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد. وسلام حبايب قلبي.